البوابه قال الله ما يجيش. على طريقها عطر السواليف ذي مره طال عمرك زمان. بدون طال عمرك. يا رجال اقسم بالله انها لا اراديا كذا وانا اشرح لكم كذا عشان تعيشكم السالفه معي. المهم انا ولد عمي. طبعا زمان ايش كان افخم شيء؟ شكل كوبرا ولا رامبو؟ وتحط في الجنطه تحط قاروره طعمك الا انت الحين مدمر الهال. انت صادق؟ عنده طال عمرك ما في سيكل واحد، كاشخين على من؟ كاشخين على عيال الحاره. بزري الحاره طال عمرك يجيك بزر الحاره طال عمرك يعزوا. احنا ايش بنسوي؟ ناخذ لنا لفه على سور الحديقه وفيه زي المطب، مطب. جاء الرجال طال عمرك وقال ريان اركب. المهم طال عمرك يوم ركبت وركبت ورانا وهو سايق، ايش قال؟ الحين تعزيز فل، البزارين اخذنا اول لفه. يوم جينا عند المطب هدينا. بعدين قال اوه، قال ولد عمي يا ريان دام معززونا بنعيش الجو. نعزز طال عمرك وناخذ المطب طال عمرك على انه حركه. عرفت طال عمرك؟ المهم جاء كوبرا. بعدين كوبرا على كيف كيفك يا ولد. حاطين لمعه حقت التلميع حق السيارات عرفتوا؟ المهم ولا شيل البزارية طال عمرك خلاص خلاص ما تعرفون ما تعرفون. احنا انقهرنا ما في الا احنا اللي معنا سيكل ناخذ اللفه. من جاك طال عمرك من هو ماسك انا راكب وراء وهو راكب قدام عرفتي؟ هو يسوق السيكل. ايش سوى الملعون؟ قام عرفت؟ المهم انا وراء انا قاعد اقول المطب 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 انا ابغى امسك عمري تحت عرفت؟ عشان ايش؟ عشان ما يجيني شيء لانها ما فيها مرتبه حديده. انا راح بعدين ما عاد اعرف اجلس بالعربي. المهم طال عمرك يوم جيت طال عمرك المطب من قلت برفع عمري عشان ايش؟ عشان ما يجيني شيء. رفعت عمري ولا دريت ولا علمت الا نفس السماء. اعطيتها كذا زحف على الزفلت وجهي من هنا اقسم بالله. الا يا ولد عندنا ضيوف وانقطع برطمي مني لهني وجاي زي شتفه في سني. ذا الحين نبغى نغطي العلم. ايش الهرج؟ ولا ابغى ما هو بسيكل عمري ذا الحين انا امي بتخبطني بتشوف طال عمرك دم وتشوف دنيا وتشوف ثوبي كله دم وين وجهي ينزف كله عشان ذا بيقولون سيكل بيقولون مضاربه ولا بيقولون ولد عمك افتك لحيك ومن صك هي سيكل ولا رحت انت ولد عمك ضربت مع عيال الحار. اما رجعت المهم اليوم رجعت الجماعه كلهم مجتمعين طبعا صغار طال عمرك عادي ندخل عند الحريم وعند خالتي احنا وقتها ما وقفت الا عند خاله ابي لي مر هم مر عويد لا مر يا حبيبي عشان يوقف الدم احنا عويد اي اقول عويدي ولا قهوه اقول خالتك فين لا تعلمين امي والله العظيم ما تخبط خلاص ما عندك مشكله اما اشتل يا خالتي طال عمرك الثوب طال عمرك ما وقف ولا عند امي بيض الله وجهك ادري خلصوا الا وقف يا مشعل ثوب قال ثوب ريان ضربت مع من؟ المهم طال عمرك مسكيني بكف طال عمرك كملنا على الباقي. لا لا 17 وصل طال عمرك. خلاص طال عمرك. اي والله خلاص مسكين. 14 لا 17